I want to book a room for 2 nights. أريد حجز غرفة لليلتين. أريد حجز غرفة لليلتين. Is my room ready now? هل غرفتي جاهزة الآن؟ هل غرفتي جاهزة الآن؟ Where is the room key? أين مفتاح الغرفة؟ أين مفتاح الغرفة؟ I want a room overlooking the sea. أريد غرفة تطل على البحر. أريد غرفة تطل على البحر. When is the breakfast time here? متى موعد الإفطار هنا؟ متى موعد الإفطار هنا؟ Is the Wi-Fi service free? هل خدمة الواي فاي مجانية؟ هل خدمة الواي فاي مجانية؟ I want a taxi to the airport. أريد تاكسي إلى المطار. أريد تاكسي إلى المطار. Have a happy and safe journey. رحلة سعيدة وآمنة. رحلة سعيدة وآمنة. Where is the reception desk? أين مكتب الاستقبال؟ أين مكتب الاستقبال؟ I will check out tomorrow morning. سأغادر الفندق غدا صباحا. سأغادر الفندق غدا صباحا.